السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا مزيانين. هذا الفيديو هذا ما كيحتاج لا hook لا والو. الحاجة الوحيدة اللي نقدر نقول لك هي حاول تكمل هذا الفيديو حتى الاخر. الا بغيتي دير شي حاجة، اي حاجة، بغض النظر على هذه الحاجة شنو هي ولا شنو فيها، كما كانت، عندك جوج الاسئلة قبل ما ديرها، هي واش انت vraiment باغي هذه الحاجة، واش هذه الحاجة ما غاديش تعصي بها الله. الا كان الجواب على هذه الاسئلة هو فراه اي حاجة بغيتيها ديرها. يمكن كاينين الناس اللي ما غاديش يامنوا بك، وكاينين الناس اللي ما غاديش يثيقوا فيك، وكاين ضعاف الشخصيات اللي غادي يستهزئوا بك وغادي يبغيو ينقصوا منك وغادي يضحكوا عليك. ولكن خصك تامن باللي المدبر ديال هذا الشيء ماشي هو بنادم، المدبر هو الله. داكشي علاش ما تهزش الهم لشي حاجة اخرى. اللي حاجة واش غادي يحط شي حاجة في قلبك وفي عقلك الا ما كانش غادي يحققها لك. طريق صعيبة وكتخلع، وتاكد باللي طريق النجاح اكبر معاناة فيها هي الوحدة، ولكن خص يكون عندك اليقين في الله انك واحد النهار غادي توصل داكشي اللي بغيتي. خاصك غير تثق في الله وتسعى، واخا الامور تكون معقدة وصعيبه، في كل خطوة خصك تستمتع بها. والكاس ديال الامل خصو عمرو يخوى، والتشاؤم ما عمرك تخليه يدخل لقلبك. خلي التفاؤل هو صاحبك في هاد الطريق اللي غادي تمشي فيها. ومش حال ما كانت الطريق خايبة، تفكر باللي شي نهار غادي توصل فيه لداكشي اللي بغيتي وغادي توصل. الا بغيتي تعرف علاش كنقول لك هادشي، قرا ال description شنو فيها.